شيماء التونسية اللي في السعوديه، ربي يرحمها وينعمها. ما نجموا ندعوا لها كم بالرحمه، ما نجموا ندعوا لها كم بالرحمه. ان شاء الله ربي يرحمها وينعمها ويصبر عائلتها. معناها ما تبدوش تحلوا، ما تبدوش تحرموا وحدكم من راسكم وتفصلوا. وهي خرجت، هاي مشت طفله كما عقلية اي شاب تونسي واي شابه تونسيه، معناها بنات واولاد، الناس الكل تحب تخرج، حتى اللي بخدمته في تونس يحب يخرج، يحب يشوف مستقبل خير. كانت ضحية هي متاع ما نعرفش شنو، ممكن ضحية متاع الله اعلم، ماتت بسرها الطفله، ما نجموش نحكوا حاجه، برك ندعوا لها بالرحمه. والحاجة الثانية اللي الفيديو وحكاية شيماء التونسية يلزم نخرجوا منها بعبره، اللي هي message لبنات تونس اللي مازالوا في تونس. معناها كيف يجيك contrat ولا تجيك proposition، معناها اعرف وين تحط رجلك. اسال على الشركه، حتى في اوروبا راهو مش كان في الخليج. اسال على الشركة اللي باش تخرج لها، اسال، ادخل على الانترنت شوفها اسم الشركه، اطلب شكون في البلاد هذيك، اطلب شكون في البلاد هذيك ينورك يوري لك، خاطر بالحق surtout الطفلة وباش تخرج تتغرب راهي صعيبه. طفله وحدها سواء في الخليج حتى في ليبيا والجزائر، المهم باش تخرج من تونس طفله وحدك راهي صعيبة صعيبة صعيبه. الغربة على طفله، هي رجال معناها ورجال معناها وتعبت تخلي عليك نساء. هذاك علاش بنات بلادي خموا قبل ما تخرجوا وحسبوها قبل ما تخرجوا، وربي ان شاء الله يستركم، وهي ان شاء الله ربي يرحمها وينعمها.